قلت لكم حبت تخرج كذبه في السوشيال ميديا ودير بها ال buzz. انا ضد وضد وضد انسان يدير ال buzz بالكذب، بالموت، كذب في الموت في السوشيال ميديا. ما نقدروش نكذبوا في الموت. انا بابا مات ونعرف واش معناتها الموت. حبت تخرج كذبه باللي soi-disant عندها وليدها في عمره 3 سنين ولا 4 سنين ولا 5 سنين ومات، والناس تعاطف معاها et cetera. انا كنت ضد الفكره. خرج ما سمعتليش وخرجت. قلت لها خطيك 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 خطيك، ما سمعتليش وخرجت الكذبة هذه. كي خرجت الكذبة هذه تعاطفوا معاها quelques instagrameuses، quelques pages اللي تخلصهم et tout ça. كي بعثوا لي الناس قالوا لي كيفاش صح كانت صاحبتك يوما ما، علاش ما وقفتيش معاها في موت وليدها؟ قلت لهم صبروا، عاشت معايا طفله عام، عام وهي تاكل تشرب عندي، عام وهي في داري، كل يوم عندي، كل يوم تلاقى بها. Elle a jamais eu un garçon، ما عندهاش ولد، jamais كان عندها ولد، jamais.